السلام عليكم اصدقائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم وعلى التفاعل ديالكم في الفيديوهات السابقة، صراحة كتفرحوني بزاف. المهم كما وعدتكم نبقى نجيب لكم الاخبار الحصريه ديال برنامج لاله العروسة الدورة 19 سنة 2025. اليوم غادي نقول لكم المفاجاة اللي غادي يديروها les couples في ال prime السابع، يعني ال prime النهائي اللي غادي يكون prime فعلا غادي يفوز فيه ال couple ديال مراكش، غادي يتوج باللقب ديال برنامج لاله العروسة. زكريا والزوجة ديالو فاطمة الزهراء هما اللي غادي يتوجوا باللقب ديال لاله العروسة، وغادي يقدروا انهم يديو الجائزة الكبرى اللي هي عبارة عن شقه وشهر عسل وعرس اسطوري. ولكن في ال prime النهائي غادي يكون كذلك واحد المفاجأة اللي غادي يوجدوها les couples، فعلا غادي يبكيو بالفرحة فاش غادي يشوفوها، بحيث كل couple غادي يجيولو احد من افراد العائلة ديالو. يعني فاطمة الزهراء غادي يجي الاخ ديالها والام ديالها، غادي تفرح بزاف بالعائلة ديالها، حضروا معها في ال prime النهائي وغادي يشجعوها. وقلعه السراغنه غادي تكون حاضره الام ديال امل والاخت ديال اسماعيل، غادي يجيو انهم يدعموهم في ال prime النهائي. قلعه السراغنه وتطوان ما غاديش يقدروا انهم يتفوقوا في ال prime النهائي وما غاديش يقدروا انهم يديو اللقب، ولكن داو الحب ديال الجمهور وداو فعلا واحد القاعدة جماهيرية كبيرة بزاف، مع علم ان اسماعيل من قلعه السراغنه اصلا هو مشهور على المواقع التواصل الاجتماعي. يعني غادي نشوفوا اصدقائي زكريا وفاطمة الزهراء اللي غادي يديروا عرس اسطوري اللي غادي تقام في مدينة مراكش، وان شاء الله غادي نحط لكم بعض اللقطات من العرس الاسطوري وكذلك المغنيين اللي غادي يكونوا حاضرين وغادي يحيوا هذا العرس الاسطوري ديال فاطمة الزهراء وزكريا من مراكش. فعلا هاد ال couple هذا كيستاهلوا انهم يديو اللقب ديال لاله العروسة، وكنتمنوا لهم حظ موفق ان شاء الله في الحياة ديالهم الزوجية، وكنتمناو الحظ موفق لل couple كاملين اللي شاركوا في البرنامج لاله العروسة لهذه السنة 2025. فعلا كان واحد الموسم اللي هو زوين فيه مجموعة من التغييرات، كانت التغييرات على حسب المكان ديال الاقامة ديالهم، عوض انهم يديوهم الاوتيل هاد المرة كانت الفيلا هي اللي جمعاهم، ودوزنا معهم فقرات في دار العرسان، وكنا كنستمتعوا معاهم فيها وكنشوفوا الجديد ديالهم في دار العرسان. المهم هاد ال prime هذا ديال اليوم شفنا ال couple اللي غادرنا هما ال couple ديال تركيا، فللاسف كنتمنوا ليهم التوفيق في الحياة ديالهم، وغادي نقول لكم bye bye، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله واخبار جديدة على البرنامج لاله العروسة الدورة ديالو 19 2025. الى اللقاء.